يلا يا حبايبي، السؤال الجاي عايز تركيز من نار. ليلي اقفي. تعرفي ايه عن مصر يا ليلي؟ مصر هي وطني الذي فيه ولدت وعليه نشأت وبه افتخر. مصر هي امي. جدع يا ليلي، برافو يا ليلي، 10/10 يا ليلي. اقعدي يا ليلي. احمد قوم اقف. ايه اللي تعرفه عن مصر يا احمد؟ مصر هي ام ليلي. ام ليلي؟ مصر هي ام ليلي؟ يا فرحة امك بيك. انت مش لسه قايله ان امك 3 مصر هي وطني الذي فيه نشأت ولدت 2 عايز يضحك، هعمل له ايه يعني؟